السلام عليكم. عليكم السلام. اهلا استاذ حسيب. تصدقون اني البارحة بالليل ما نمت، دا انتظر شو وقت يطلع النهار على مود اشوفكم، لان اني متفائل بيكم. ان شاء الله ان شاء الله. جلوس. ابو سامي، شايل ورد الاستاذ؟ يمكن يريد يخطب. بس انا متزوج. وانت شو عليك؟ هم حشكت روحك. هو يريد يخطب. إيه. جايب ورد وياه، يمكن يريد ياخذ واحد من عندنا للخطبة مالته. إيه؟ شو اقول لك، عود ذول ناس كباريه ولهم هيبة. ما طول هيجي انا مستعد اروح وياه. وانت منين لك هيبة؟ ياخذني انا اكبركم؟ لا انت ما ياخذك ابو غايب. ليش؟ مو خوش فال، ما يصلح. إيه صدق. مبروك استاذ حسيب، مبروك. شايفني بخير ان شاء الله. العفو ابو جمعه، على شنو المبروك؟ انا مستعد اروح وياك. وين تروح؟ بيت البنية تخطبها. انا اخطب؟ اي. شنو هالاشاعات هاي؟ انا انسان متزوج، عندي اولاد متزوجين، عندي احفاد خاطبين. شنو هذا المدرس مدرس ملك فيصل الاول؟ استاذ مو اني مو جايبه من جيبي، انا ابو سامي قال لي. انا ذبيتها براسي. من سالتك على الورد. حيط نصيصاني شو علي؟ زلمة فقير، اروح بدربي واجي بدربي، جاي اريد اتعلم ما اروح لامي، شو علي يا استاذ؟ صدق انا ترى يعني ما معقولة هاي، تجيك التهايم وانت نايم، ما اخلص منك يا ابو جمعه، كل شيء وابو سامي، كل شيء ذبيته براسي، اعوف المدرسة وهيج. لا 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 يا معود، لا. هسه نريد نتعلم، عمته انجح انت واحنا نسقط، يلا. هسه شو انقهرت؟ لين انا شوية متميز عليكم؟ طول بالك طول بالك. لين شوية شاطر ويعني عندي ذكاء هاي من الله وراثه. ابو جمعه ارجوك. نعم استاذ. ارجوك لا تجادل ابو سامي، جاي يتعلم. ما يتعلم كم دا يبحث عن العلم. طبعا، وانا لين زين بالدرس التضوج. انا صوتي سالتك. يلا طولوا بالكم. سالت على الورد قال لي. يلا حبيبي حبيبي حبيبي، اذا تسالون عن الورد. نعم. انا هسه راح اقول لكم. اخ ابو سامي. نعم استاذ. انت اخويا. الله يحفظك. تفضل يمي. صار. ابو سامي بكل تقدير اخذ. شلون؟ شنو؟ اخذ من اخوك. قتني العبرة. لا تبكي. كان اول ما طبيت عرفت هذا الورد الي. رحم الله والديك. هذا دعاء امي. شوف هذا المتفوق، هاي نتيجتها. تظل. شو تحصل؟ العفو، دعاء منه؟ دعاء امي، دائما من اطلع تقول لي امه خضرة بوجهك، خضرة بوجهك. هي هم هالشكل، هي هم خضرة، بس هذا الورد مو الك. جاي من؟ بس هذا الورد جاي اني اشرح الدرس عليه. على هذا الورد؟ طبعا. حرامات استاذ، اقول ليش ما ابيع لك اياه بالكرافت لايف والربح بالنص؟ كرافت لايف شنو؟ انا مدرس، انا مدرس ابيع ورد. حبيبي عندك 10 وردات. اي نعم استاذ. راح تعطي ورده لاحدهم. زين. من اقول لك تنطي ايش قد بقى تقول لي. ها يعني اعطي واحد من الجماعة ورده وبعدين اقول لك ايش قد بقى. عفرم. نعم. وهسه انطي الاخ ابو جمعه ورده. تسلم استاذ. المن؟ لابو جمعه. خبطي لامي. حبيبي يخلص الدرس والباقه كلها اخذها لامك. خوش. انطي لابو جمعه. يستاهل ابو جمعه. مو تاكلها عبالك كراث، ورد هذا ذكب. ممتاز ممتاز. ايش قد بقى يا ابو سامي؟ 11. 10 انطينا ورده يبقى 11. لا ها. بس لا تخبصني فدوى اروح لك. غير افكر. فكر. هن 10. راحت ورده. راحت ورده. 9. صفقوله. باوع انت شاطر انا اعرف. انطي للاخ ابو غايب ورده. المن؟ الاخ ابو غايب. هاي شكول مال ورد؟ هذا باقة كرفس زايدة علي. شنو ورد؟ يا حبيبي انت مو تريد تتعلم تبحث عن العلم؟ ايه. انطيه ورده. وداعتك تطلع عينه، لا تعلمهم. يا حبيبي اسمع الكلام. ها ابو غايب مو تاكلها. عافية. من 9 انطيت ورده. ايه. ايش قد بقى؟ 9 وراحت منهن ورده. ايه ايه يلا. 8. صفقوله. جيبها، صدقت انت. يلا هاي هي. هاي خل ليش؟ المهن اوديه لامي بعد خلصت. عمي يا امك. غير خلصنا؟ لا ما خلصنا، دا اشرب. لا لا كافي، هاي هي. ادري ما يصير. كافي استاذ. حبيبي تجيب الورث. لا استاذ، غير قلت لي اخذ لامك. جيب امها، هذه تاخذ امك، جيبها. اها ما اريد الورد، انعل ابو الورد. لا، لابو لا. الدجال، ها، شو لابو جاب الورد، أستاذ. لابو الشرع على الورد، لا حد يحكي، خبرتني. صدق شنو؟ استاذ بقت هاي، انت تعبت. هلا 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 باليلعب جوبي، هلا برجال الجوبي. النوم. انا خبرت. النوم. خبرت. النوم. النوم. معلم قام يتشوف.